يلا يفتجينا كان القضيه نا رمضان السن وفتلانا راك الوقف ديزي فلاس وسكواس ودي فوا ديزين فلاس خير لا نيسكواسن عامين 3 4 انا اكثر. ومن بعد سقسينا تقارن ما الا نخلص غف كل سكوس كشو نخدم الروطار. الجواب صحان تخلص النوبه شو كان الخلاصيين الى قنعلم ايوا شو امداني بجا يعني خلص رانا غوري قداره رمضانيس بالوقت ما الا ثلاث سبان يسعى العذر قال لي هلاك 3 سنين 4 سنين سمكي كحلا سمكي تقدر ذيني اثقضهم بلا الخلاص ما الا ذوينا اثيجانو تقدر قلاواني ناس اللي ما يعبد الفلاس اسكواسنا خير لا اسكواسن بلا العذر يعني بلا سبان ذي التهاون كانكا ذويني انا ذي قضون اذيرنو اذي خلص الفديه غاف كل ناس يخم الروتار ذا شو اذي خلصت كل سكان مثلا ثمطوط وتقدر نقول شو يتسيال ساعه 5 ايام وتنتقدر يزيدوا سكواس وسعر العذر يموت نتقدر داينيا اتعاود نتقضو اتانو تخلص غاف كل ينواس تفك الفديه انا غتشت امغبون ادنينيا وتجاتن 5 سنين وتنتقدر كيف ماشي كل سكواس تسوفر في اللاس الفديه يوثنتي كل سكان على السوفر الفديه اذا ونسعى العذر هذه قضو كان بلا ما يخلص الفديه ما الا دوينا ونسعى العذر هذه قضو هذه نو هذه خلص زعما كيا كنت نسقرب يعني المعنى شغل بيناليتي ضغوطار خلصت اون فوا ماشي كل سكواسي تجد تعاد دوبلي الغراماني نوبا كان على تخلصوا الدار. داغني كرا بغينا ذا علما ما زمرن مثلا تخلص النثنيه اما ولا نساني غير كازا خلصت مطوطيس نا الداريه تخلصني اما ولا العكس ديما ولا خلصني الداريه غاسكني اما ولا نسعاني الداريه سعان اديني كلاص لكي لا قمدان اكتشان فشو يتوجب الفديه ذنتسان هذا خلصن قدري منيس خاطر ذنتسان اذا المكلف ولا خدمه لا تكلفني ذا شو مادام الفديه ذي دريمان الفقهاء نا غير مسناون شرعي قارن بلي يجوز مدان اذينو بغفاير اذا ما يعني 5 سنين شود غير دريمان دونك الداريه مثلا يزمرنا تخلصنا في الوالدين سن الفديه واذا الوالدين زمرنا تخلصنا غير في ثروانسان الكازيز زمرنا يخلص في مطوطي سمات الفديه ناخذ مطوطه تخلص في الكازيس ولاش فلاس يجوز الانابه يقيت تعلق نا غيتسوا شود يتوقن وغينعلن يدريمن ولاش فلاس ما الا ذا مدانيك تشاركن ايواعا ناغي ساعه هذا خلص غاسي ساعه يبغى حد النظام خلص ولاش فلاس يثبت باللي مشبح لي بها في اللاس تصل السلامه ربي يعني غير كازنيك خمنا كنت بغيت قرمطاني الناس خدمه كذا وكذا ومن بعد الناس النبي عليه الصلاه والسلام وزام الناس زمير غارة ومن بعد الناس لقات تشرب 60 مغبال الناس صغار الناس يمكن ضزواليا كان النبي عليه الصلاه والسلام كيف داك النيا تسمر الحيله الكيله تاع تا كاين تسمر عرجم ضن تسمر قران ازال هذا الشن 60 مغبال الناس ها غيتفكر تسمرينا فرح صدقيت يعني بوا كان اتصفر كفارتي دونك كان النبي عليه الصلاه والسلام يخلص سيوم دينيه دونك يجوز امدان هذا يخلصي ويض الفديه والله تعالى اعلم.